النهاردة هنتكلم عن مادة Vibrations and Waves. كود المادة PHM 21 أو Physics and Mathematics 21. هنتكلم عن الشرح في week 1. البروجرام بتاعنا هيكون translation لحبة terms أو مصطلحات احنا بنستخدمها كتير في زمايلنا دراستهم كانت بالعربي أو بلغات تانية، دول لازم نساعدهم شوية. عندنا revision على حاجات سريعة من الميكانيكس، عندنا types of quantities، عندنا نيوتنز second law، عندنا linear motion بالايكويشنز بتاعتها، وهناخد example صغير. بعدها هنخش في radial motion الايكويشنز بتاعتها واكزامبل صغير. دي هنا حبة كلمات والترجمة بتاعتها. عندنا هنا هنبتدي من هنا معلش. magnitude هو المقدار، والdirection هي الاتجاه عشان نقدر نكمل في دولت. عندنا السكيلر كوانتيتي هي الكمية العددية، يعني حاجة ليها ماجنتيود من غير دايركشن، حاجة ليها مقدار من غير اتجاه. عندنا الفيكتور كوانتيتي كمية موجهة، حاجة ليها ماجنتيود ودايركشن. التايم اللي هو الزمن بيتقاس بالسكند. طيب ليه ما يتقاسش بالمينت أو بالأور؟ العلماء اتفقوا ما بينهم وما بين بعض هنستخدم مجموعة معينة من اليونتس عشان نقدر نسهل التواصل ما بيننا ونقدر نربط القوانين ببعضها بسهولة. احنا هنستخدم القوانين دي. عندنا الديستانس ودي سكيلر كوانتيتي اللي هي المسافة بالمتر، الديسبليسمنت فيكتور كوانتيتي الإزاحة بالمتر، سبيد سكيلر متر بير سكند، فيلوسيتي فيكتور متر بير سكند. أنا لقيت ترجمة الاتنين السرعة، لو ده غلط ياريت حد يصلح لي في الكومنتس. عندنا acceleration دي فيكتور اللي هي العجلة متر بير سكند سكوير. عندنا momentum ده فيكتور اللي هي كمية التحرك أو كمية الحركة، مش متأكد بالظبط من الترجمة. اليونت بتاعتها كيلو جرام متر بير سكند. عندنا الفورس دي فيكتور اللي هي القوة كيلو جرام متر بير سكند سكوير، أو اليونت التانية بتاعتها نيوتن. لازم نبقى عارفين الاتنين عشان لو هيتلعب عليهم بعدين. في طبعا عندنا الماس ده سكيلر اللي هي الكتلة بتتقاس بالكيلو جرام، نسيبنا من التلاتة دولت. في عندنا الورك أو اللي هو الشغل أعتقد بيتقاس بالنيوتن متر أو بالجول. عندنا الكاينيتيك انرجي سكيلر كوانتيتي اللي هي الطاقة الحركية بتتقاس بالجول. وعندنا البوتنشال انرجي سكيلر اللي هي الطاقة الكامنة بتتقاس بالجول. وفي عندنا الانجل اللي هي الزاوية بتتقاس بالراديان مش بالانجل، مش بالديجري، بالراديان. طيب في كلمتين هنا لازم تعرفوهم، initial و final. initial المبدئية اللي احنا بنبتدي عندها، الفاينل النهائية اللي احنا بنخلص عندها. في عندنا كلمة differentiate يعني ان احنا نفاضل حاجة بالنسبة لحاجة، يعني بتتكتب في شكل dy على dx ان احنا هنفاضل y بالنسبة لx. ولما بنعمل differentiate لحاجة بنطلع الديريفاتيف بتاع الحاجة اللي هو المشتق بتاع الحاجة. يعني مثلا هنفاضل الديسبليسمنت بالنسبة للتايم، هنطلع الفيلوسيتي، ده معناه ان الفيلوسيتي هي الديريفاتيف او المشتق بتاع الديسبليسمنت. اما الانتجريشن فده التكامل، بياخد الشكل ده علامة سيجما اللي احنا هنعمل له انتجريت هنا دوت دي، نفترض اكس او دي اي حاجة احنا هنكمل بالنسبة لها. طبعا مثلا الانتجريشن بتاع الفيلوسيتي هيطلع لنا displacement plus c، ما ننساش السي يا ريت. طيب كده احنا خلصنا الترجمة دي، لو حد عايز يرجع لها اعمل بوز للفيديو واكتبها في ورقة. تعال دلوقتي نخش بسرعة نعمل revision على الميكانيكس. revision on mechanics. أول حاجة هناخدها scalar quantity، يعني magnitude من غير direction، والماجنتيود ده بيبقى ليه يونت وليه ساين. مثلا الجسم ده 3 كيلو جرام. طبعا الماس بالذات يعني مش حلو ان هو يبقى بالنيجاتيف لأسباب واضحة جدا.
بس السكيلر كوانتيتيز ممكن تاخد نيجاتيف. بس سيبنا من الماس دلوقتي. هل مثلا الماس ده كده ولا كده؟ لا، سكيلر كوانتيتي ملهاش دايركشن، فمحدش عارف الماس ده الدايركشن بتاعته ايه. تاني حاجة عندنا الفيكتور كوانتيتيز. يعني magnitude plus direction. طيب بيتكتب ازاي؟ ناخد على سبيل المثال الفيلوسيتي بتتكتب v vector equal، تعالوا نفترض 3 متر per second، وبتتضرب في الدايركشن فيكتور او اليونت فيكتور نسميه u. طيب اليونت فيكتور ده يعني ايه؟ ده بيعتمد على حاجة اسمها الكوردينيت سيستم، اللي هي x y z. بس دلوقتي سيبنا من z، خلينا في x و y عشان نسهل الموضوع. دي أول حاجة. تاني حاجة يعني ايه unit vector؟ ده معناه إن الماجنتيود بتاعه يساوي 1. طيب ازاي؟ تعالوا دلوقتي نرسم ال XY axes، المحاور الرئيسية بتاعتنا. ده X ودي Y. تعالوا دلوقتي هنرسم عليهم دايرة، السنتر بتاعها أو المركز بتاعها هو الأوريجين بوينت، النقطة دي، والراديوس بتاعها أو نصف القطر بتاعها 1. أدي الدايرة. تعالوا ناخد أي نقطة على الدايرة دي، مثلا النقطة اللي هنا، هنطلع منها خط، الراديوس equal 1. طيب تعالوا من الخط ده هناخد هنا perpendicular وهنا perpendicular. perpendicular يعني مستقيم أعتقد. هنلاحظ دلوقتي في طولين طلعولنا، طول هنا على الاكس اكسس وطول هنا على الواي اكسس. طيب ايه الطولين دولت؟ تعالوا الانجل اللي جوه هنا دي، اللي هي اللي انا ضللتها، تعالوا نسميها ثيتا بالرمز ده. ايا كانت ثيتا دي ايه، فاحنا دلوقتي عرفنا معلومتين مهمين جدا لما بنقيس الطولين دولت، ان النقطة دي x1 y1، ال x1 بتاعتها equal كوزين انجل ثيتا اللي هنا، وال y1 equal ساين ثيتا. ومن هنا بيجيلنا القانون بتاع ساين ثيتا سكوير بلس كوزين ثيتا سكوير equal 1 سكوير، اللي هي equal 1. لأن لما احنا بنيجي نحسب ماجنتيود الفيكتور ده، هنحسب كوزين الانجل دي سكوير بلس ساين الانجل دي سكوير، هيديلنا الماجنتيود بتاعه سكوير. وطالما الماجنتيود 1 يبقى دولت كل واحدة سكوير بلس التانية هيطلعوا لنا 1. هو ده اليونت فيكتور أو الدايركشن فيكتور. كده استنتجنا إن احنا الفيكتورز ممكن نكتبها magnitude times unit vector. في طريقة تانية ممكن نعمل بيها، وهي إن الفيكتور equal دي، تعالوا نكتبها مثلا 3 في 3 على 5 و 4 على 5. ده هنا magnitude، ودي هنا كوزين انجل وساين نفس الانجل. ده هنا لو حسبنا 3 over 5 سكوير بلس 4 over 5 سكوير هيطلعوا لنا 1. فده بقى دايركشن فيكتور او يونت فيكتور، وده الماجنتيود 3. طيب دي طريقة ممكن نكتب بيها. في طريقة تانية ان احنا بندخل التلاتة دي جوه هنا،
ازاي؟ بنكتب 3 times 3 9 over 5 و 12 over 5. الفيكتور الجديد ده بيترسم بالطريقة دي كده، هيطلع مثلا 9 مثلا، قولوا ان هو هيطلع كده. فلما هناخد المسافة دي وناخد المسافة دي هنلاقي ان دي 9 over 5 ودي 12 over 5 والماجنتيود equal 3. طيب ده كده الفيكتور كوانتيتيز. تاني حاجة هنخش عليها هي حاجة اسمها المومنتوم. تعالوا نفترض ان احنا واقفين اهو، او بلاش كده، بلاش بالاقلام خالص. احنا واقفين وبيجري علينا واحد صاحبنا وعربية، الاتنين بيجروا بنفس الفيلوسيتي، والاتنين كل واحد هيخبط فينا مرة. مين خبطته هتبقى أجمد، العربية ولا صاحبنا؟ العربية، لأن العربية عندها كتلة أكبر، عندها ماس أكبر. طيب ده ترجمته إيه؟ ده ترجمته الفيزيكال كوانتيتي أو كمية اسمها المومنتوم. المومنتوم ده بيبقى ايكوال الماس، الكتلة، تايمز الفيلوسيتي. تمام. في حاجة تانية دلوقتي، في كتير مننا يعرفوا قانون force equal mass في acceleration. طيب هل الكلام ده مظبوط؟ صح وغلط. صح في أغلب الحالات، ولكن ساعات بيبقى غلط. القانون ده في الأساس اللي هو نيوتنز سكند لو بيجي من إن الفورس equal derivative المومنتوم بالنسبة للتايم. المومنتوم يا جماعة بياخد رمز P، وطبعا دي فيكتور، بياخد الرمز P، يعني derivative mass في velocity over derivative with respect to time دي mv على dt، يعني derivative الأول في التاني plus derivative التاني في الأول. derivative mass بالنسبة للتايم times الفيلوسيتي plus derivative الفيلوسيتي بالنسبة للتايم times الماس. طيب لو احنا دلوقتي الجسم بتاعنا الكتلة بتاعته أو الماس بتاعته ثابت، فالشكل ده هيبقى equal 0، فبالتالي الترم ده كله هيبقى 0. ودي أصلا derivative الفيلوسيتي بالنسبة للتايم هتطلع لنا الأكسلريشن، فبالتالي هنوصل للشكل بتاع ma. ولكن لو الماس بيتغير، يعني مثلا عندنا صاروخ طاير في الجو، الصاروخ ده جواه بنزين، والبنزين ده او ايا كان الوقود بتاعه بيتحرق، ده كده الصاروخ بيخسر ماس، فساعتها هنضطر نستخدم الشكل الاصلي. لازم تبقوا عارفين الشكل الاصلي، ولما تتأكدوا ان الماس ثابت ساعتها نبقى نستخدم الشكل التاني ده كده نيوتنز سكند لو. الحاجة الجاية اللي هنخش فيها، تعالوا ورقة جديدة، هي اللينير موشن. اللينير موشن لازم نبقى عارفين فيها شوية حاجات. أول حاجة الأس اللي هي ال displacement، ودي بتبقى بالمتر. عندنا ال velocity سواء كانت initial أو final دي متر per second. عندنا ال acceleration ده متر per second square. عندنا ال force دي بالنيوتن،
وعندنا التايم ده بالسكند. طيب دي كلها حاجات بنكون عارفين مجموعة منها وبنستنتج المجموعة التانية منها أو بنحسب المجموعة التانية منها. إزاي؟ في عندنا شوية معادلات أو equations هكتبها لكم بالترتيب دلوقتي. إن displacement equal velocity initial times plus half acceleration square. دي أول واحدة. تاني واحدة velocity final equal velocity initial plus acceleration time. اللي بعدها velocity final square equal velocity initial square plus 2 acceleration displacement. ناخد مثال صغير هناخده في الورقة دي دلوقتي. أنا هحط دولت جنب بعض عشان نعرف نشوف. عندنا العربية دي طبعا ماشية كده وعندها كاوتشات جميلة اهي. العربية دي بتأثر عليها 2 فورسز، واحدة كده ب8 نيوتن، نفترض مثلا ده الانجن، وفي لورا بيأثر عليها 3 نيوتن مثلا الاير ريزيستنس او فريكشن مع الشارع نفسه. في معلومات لازم نعرفها عن العربية دي. مثلا ثانية واحدة اظبط الورق. مثلا الماس بتاعها equal 1 طن او اللي هو equal 1000 كيلو جرام. تاني حاجة العربية دي ابتدت موشن او ابتدت حركة من الريست، يعني كانت ثابتة، يعني الفيلوسيتي انيشيال equal 0. الحركة اللي حصلت او اللي احنا بندرسها في المسألة دي حصلت في تايم equal خليها 10 second. طيب احنا دلوقتي هنعمل ايه؟ تعالوا نحسب الفورسز اللي بتأثر عليها، هنطلع التوتال بتاعهم. الفورس توتال equal، احنا عايزين نعرف الفيلوسيتي فاينل. ها الفورس التوتال هتبقى equal 8 minus 3 equal 5 نيوتن. وزي ما احنا عارفين لأن الماس ثابت فاحنا هنستخدم قانون F equal ma أو acceleration equal force على mass عشان نقدر نقول إن acceleration equal الفورس اللي طلعناها 5 over الماس اللي هو 1000 meter per second square. طيب احنا دلوقتي معانا الفيلوسيتي initial، معانا الاكسلريشن ومعانا التايم. نقدر باستخدام القانون ده نطلع الاس اللي هي displacement، وممكن نطلع حاجات تانية منها الفيلوسيتي فاينل باستخدام القانون ده. معانا ال VI، معانا الاكسلريشن، معانا التايم. زي ما كان هنا معانا ال VI، معانا التايم، معانا الاكسلريشن، والتايم برضو لسه معانا. ده كده ده استخدام نيوتنز laws for linear motion. linear motion يعني احنا بنتحرك في خط. تعالوا دلوقتي نخش في موضوع جديد واللي هو ال radial motion. طيب ايه الراديال موشن دي؟ لو انا دلوقتي عندي القلم ده وقفته كده، الراديال موشن هي ان القلم نفسه يلف في مكانه، مش ان انا الف حوالين القلم. لا، الراديال موشن ان الحاجة واقفة في مكانها وبتلف في مكانها. يعني التغير اللي بيحصل ده بيحصل في الانجل مش في المكان. في الانجل مش في المكان. طيب ايه الحاجات اللي احنا لازم نعرفها عن الراديال موشن؟
الراديال موشن هي شبيهة جدا باللينير موشن، يعني زي ما هنا في displacement في هنا الانجولار displacement. دي بتاخد رمز ثيتا، ودي اليونت بتاعتها زي ما اتفقنا لما حاجة تبقى انجل بتتقاس بالراديان مش بالديجري، بالراديان. تاني حاجة عندنا هي الانجولار velocity. angular velocity بتاخد رمز اوميجا، هو شبه حرف الدبليو شوية بس هو مش دبليو، بتاخد رمز اوميجا، وطبعا فيها اوميجا initial واوميجا final. دي بتتقاس بالراديان per second. تالت حاجة عندنا وهي الانجولار acceleration، بياخد رمز الفا، ده بيتقاس بالراديان per second square. طيب هل الراديال موشن دي ليها قوانين؟ ايوه ليها قوانين، هناخد بالظبط القوانين دي، ولكن كل واحدة من هنا هنستخدم التانية اللي بدلها. يعني هنترجم اول قانون والتاني قانون وتالت قانون. ازاي؟ الديسبليسمنت هتبقى ثيتا equal اوميجا initial times التايم plus half الفا الاكسلريشن تايم سكوير الفيلوسيتي فاينل اللي هي اوميجا فاينل equal اوميجا initial plus الفا تايم. عندنا اوميجا فاينل سكوير equal اوميجا initial سكوير plus 2 الفا ثيتا. طيب ناخد مسألة صغيرة. احنا عندنا الديسك ده، الديسك ده بيلف على الاكسس اللي هنا كده. الديسك ده احنا عندنا ان الانجلر اكسلريشن بتاعه equal 0.5 راد per second square، وعندنا ان الاوميجا انيشال بتاعته او الانجلر فيلوسيتي الانيشال بتاعته equal 3 راد per second، وعندنا برضو ان التايم بتاع الدراسة equal 5 second. تعالوا نحسب الانجلر displacement. هيبقى من القانون بتاعنا angular displacement equal omega initial في التايم plus half alpha t square، والأوميجا initial معانا، تايم معانا، half ده رقم، alpha معانا، والتي سكوير معانا، احسبوها ايا كانت. عندنا برضو لو عايزين نحسب الأوميجا فاينل هنحسبها من اوميجا initial بلس الفا في التايم. معنى الاوميجا initial اهي 3 بلس الفا 0.5 تايمز تي احنا معانا. مثلا نحسبها دي سهلة جدا، 3 بلس 0.5 في 5 equal 3 plus 2.5 equal 5.5 radian per second. أتمنى كده إن انتوا تكونوا فهمتوا ال radial motion وافتكرتوا شوية من الميكانيكس، وزمايلنا اللي عندهم مشكلة في الإنجليش أتمنى إن احنا نكون ساعدناكم كويس. شكرا.